السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشرحوا لا سيري نيميرو 7 تاع لي زاسيد نوكلييك. قالك ليكزارسيس الاول لا موليكول d'ADN d'une bactérie Escherichia coli comporte 2.16 أس 6 paires de bases et pèse 2.16 أس ناقص 15 غرام. Un tour de la double hélice de l'ADN fait 3.4 nanomètres et comprend 10 paires de bases. La température de fusion de l'ADN dans une solution de NaCl 0.2 M est définie par la relation et la densité هذه exprimée en décimale par la densité. السؤال الأول قالك quelle est la longueur en nanomètres de la molécule d'ADN de la bactérie Escherichia coli. On déduire le nombre de tours de cet ADN. قالك الأول أول حاجة la longueur ديال la molécule d'ADN هادي la longueur ديال هادي L ADN كتساوي le nombre de paires de bases fois de paires de bases, c'est-à-dire le nombre de paires de bases عندنا هنايا حقاش قالك comporte 2.16 في 10 أس 6 paires de bases 2.16 في 10 أس 6 paires de bases. وهنايا قالك باش نلقاو اخر قالك un tour de la double hélice de l'ADN fait 3.4 nanomètres. باش نلقاو لا ديستانس حنا عندنا لا ديستانس اوكيبي باغ 10 paires de base هي 3.4 nanomètres. Donc la distance entre deux plans de base successifs est 3.4 هنايا في 3.4 entre deux 3.4 مقسومة على 10. دونك تساوي 2.6 في 10 أس 6 فوا 0.34 اللي كتساوي 884 في 10 أس 3 نانومتر. صافي هادشي ما كاين. لا لونغور ديال لا دي ان هي لو نومبر دو بير دو باز فوا لا دونسيتي entre deux plans de base successifs. On déduire le nombre de tours de cet ADN. قالك واحد هنايا قالك un tour de la double hélice de l'ADN fait 3.4 et comprend ça par de base. Un tour فيها 10 paires de bases et fait 3.4 nanomètres de la longueur. ياك هادي عطيناها لنا. donc le nombre de tours كيساوي le nombre de tours يساوي la longueur ديال l'ADN على la longueur ديال un tour. donc la longueur ديال l'ADN ديجا حسبناها 884 في 10 أس 3 على la longueur ديال un tour هي 34 هي 3.4 نانومتر. شحال عطاتنا 2.6 في 10 أس 5 2.6 في 10 أس 5 تور. كاين طريقة واحدة أخرى ونورمالمون خصكم تعرفوهم بزوج لحقاش البروف قد يحط لكم يقول لكم حسبوا لو نومبر دو تور باغ دو فاصون باغ دو مانيير ولا باغ دو. المهم تعرفوهم بخطره ما تكتفوش شي بوحده. لو نومبر دو بير دو باز درك ماشي ديال لا دي ان على 10. علاش 10 لحقاش حنايا عندنا كومبرون 10 بير دو باز. من نديروا لا لونغور على لا لونغور الطريقه الزوجه لو نومبر دو بير دو باز على لو نومبر دو بير دو باز صافي. دون ان تور هنايا هاد 10 نومبر دون ان تور اللي كتساوي نومبر دو بير دو باز هي 2.6 في 10 أس 6 على 10 كتساوي 2.6 في 10 أس 5 تور. هاي نفسها
نفس النتيجة. السؤال الزوج قال calculer la masse en grammes d'un fragment d'ADN de longueur de 0.5 نانومتر. قال لك كالكوليو لا ماس ديال واحد لا دي ان عنده في لا لونغور 0.5 نانومتر. الدي ان اللي عندنا حنايا هو فيه شحال من غرام 2.66 في 10 أس ناقص 15 غرام في لا لونغور اللي هو 884 في 10 أس 3 884 في 10 أس 3 نانومتر. دونك هنايا شحال عندنا عطينا 0.5 نانومتر. إكس تساوي 2.66 في 10 أس 15 هادي ماشي 75 ناقص 15 في 0.5 على 884 في 10 أس 3. إكس تساوي 15 في 10 أس ناقص 22 غرام. سؤال 3 قال لك calculer le nombre de chacun des 4 nucléotides de cet ADN sachant que le rapport molaire adénine-guanine كيساوي 1.5. نخرجوا l'adénine من هنا. donc l'adénine كيساوي 1.5 guanine. حنا on sait que A plus T plus C plus G كيساوي 2.6 في 10 أس 6 بير دو باز، يعني خصنا نضربوها في 2. نعوضو هاد تي وهاد سي بالجي. 2 أ لحقاش تي مهم أ بلس أ لحقاش تي كتساوي أ بلس جي لحقاش سي كتساوي جي بلس جي تساوي 2.6 في 10 أس 6 فوا 2. دونك 2 أ بلس 2 جي كتساوي 2.6 في 10 أس 6 في 2. دونك 2 أ زائد جي كيساوي 2.6 في 10 أس 6 فوا 2. دونك نختزلو بهاد الزوج وهاد الزوج. أ بلس جي كتساوي 2.6 في 10 أس 6. دونك أ ديجا لقينا بلي أ كتساوي 1.5 جي نعوضوها بلس جي كتساوي 2.6 في 10 أس 6. دونك 2.5 1.5 جي زائد 1 جي هي 2.5 جي تساوي 2.6 في 10 أس 6. دونك جي كتساوي 2.6 في 10 أس 6 على 2.5 اللي كتساوي هنايا ما جمعوهاش 1 زائد 1.5 جي كتساوي 1.04 في 10 أس 6. لقينا جي. دونك سي كتساوي جي. دونك سي كتساوي تحيا 1.04 في 10 أس 6. حنا لقينا جي. خصنا درك نلقاو أ و تي. اون سي كو أ سور جي كتساوي 1.5. دونك أ كتساوي 1.5 جي. دونك أ تساوي 1.5 فوا 1.04 في 10 أس 6. دونك أ كتساوي 1.56 في 10 أس 6. 1.56 في 10 أس 6. لقينا أ. دركي تي. اون سي كو أ تساوي تي. دونك تي هي كتساوي 1.56 في 10 أس 6. يعني الخلاصة اللي لقينا أ سي كتساوي جي كتساوي 1.04 في 10 أس 6. أ تساوي تي كتساوي 1.56 في 10 أس 6. حنا جاوبنا على السؤال الثالث. السؤال الرابع قالك calculer le point de fusion TM1 de cet ADN ainsi que sa densité. TM كتساوي 96.3 في 0.41 فوا pourcentage ديال G بلس C. وعندنا رو كتساوي 1.660 بلس 0.098 فوا ديال جي بلس سي. درك واش خصنا نحسبو جي بلس سي. عندنا ا بلس
تي بلس سي بلس جي كيساوي 2.6 في 10 أس 6 فوا 2. ياك نحسبوهم أ بلس تي بلس سي بلس جي عطينا 5.2 في 10 أس 6. هادو 100%، هادو نتاع لا دي ان كامل، دونك يعني 5.2 في 10 أس 6 يعطيونا 100%. 100%. دونك حنا شحال لقينا قبيلات؟ لقينا سي و جي 1.4. واحد الملاحظه، هذا راه ماشي بزوجهم، كل وحده فيهم كتساوي 1.4 1.4. دونك سي بلس جي، هذه سي بلس جي شحال كيساوي 1.04 في 10 أس 6 زائد 1.7 في 10 أس 6 اللي كتعطينا 2.08 في 10 أس 6. راكو عارفين من جبنا هاد 2.08؟ سي بلس جي كتعطينا سي بلس جي لو بورسونتاج. دونك سي بلس جي تاع البورسونتاج ديالهم تساوي 2.08 في 10 أس 6 في 100. هادي فهادي مقسومة على هادي 5.2 في 10 أس 6. نعاود حنا عندنا هذا لو بورسونتاج، هذا نتاع هذا كامل ا بلس تي بلس سي بلس جي كتساوي 2.6 في 10 أس 6 فوا 2. من جبناها هاي 2.6 في 10 أس 6 نتاع بير دو باز، يعني خصنا نضربوها في 2. ها حنا عطاتنا 5.2 في 10 أس 6، هادي كتمثل 100% ديال لا دي ان. حنا بغينا اي سي بلس جي. سي بلس جي الا جمع قبيلات حسبنا بلي سي كتساوي 1.04 في 10 أس 6 و جي كتساوي 1.7 في 10 أس 6. جمعناهم بزوج لحقاش عندنا سي بلس جي ماشي سي بوحدها و جي بوحدها. عطاتنا لو بورسونتاج نتاع سي بلس جي. اجيو نحسبوا هذا لو بورسونتاج قاعده ثلاثيه، هذا في هذا نقسم على هذا. هادشي ما درنا. سي بلس جي البورسونتاج شحال عطاتنا؟ 40%، تساوي 40%. دركي صافي طبقوا هاد القاعده وهاد القاعده. دونك تي ام كتساوي 96.3 في 0.41. هنايا في تي ام كنشدو ديك 40% اللي لقيناها ونحطوها هاك 40% كنحطوها. تي ام كتساوي 96.3 في 0. ما هما راهم حاسبينها، عطاتنا 85.7 دوغري سلسيوس. لا دونسيتي 1.660 بلس 0.98 في هنا ما نديروش 40% بحال لا طومبيراتور. هنايا هذيك ما نخليوهاش بال100، باش ما نخليوهاش بال100 كنقسموها على ديك 100 غادي تعطينا 0.4. 0.4 دونك رو لا دونسيتي كتساوي 1.7. ها حنا حسبناها. السؤال 5 قالك لا دي ان بactérien a été mélangé à un ARN et leur séparation a été effectuée par centrifugation en gradient de densité APH تساوي 7 d'une part et APH تساوي 13 d'autre part. Représentez le résultat obtenu dans chaque cas en justifiant votre réponse. أنا غادي نفهمها لكم غير هنايا. هادي قالك le gradient de densité est croissant depuis la surface vers le fond du tube de centrifugation. علاش؟ لحقاش قالك بدينا pH تساوي 7 d'une part et d'autre part pH تساوي 13، يعني راه 7 13 حنا غاديين بواحد الطريقه لي كرواسون. قالك لو غراديون دو دونسيتي كرواسون دوبوي لا سورفاس فيغ لو فون دو تيوب. هذه هي لا سورفاس وهنا لو فون دو تيوب de centrifugation. L'ADN et la ARN vont se positionner dans une zone de gradient qui correspond à leur densité respective. قالك ADN و la ARN هادي بحال يشدوا بلاصتهم فواحد لي زون دو غراديون، فواحد البلاصه تاع الغراديون
اللي كتوالم لا دونسيتي ديالهم. Plus un ADN ou un ARN est dense, plus il va vers le fond du tube. هذه سهلة. plus فوق شحال ما كان واحد l'ADN ولا ARN dense، شحال ما هذه يهود لتحت في le fond du tube où la densité est élevée. la densité élevée هذيك هي لو فون فيه لا دونسيتي إلفي، يعني شحال ما كان واحد لا دي ان ولا ار ان دونس، يعني عنده لا دونسيتي إلفي، هادي يمشي لديك البلاصه فين كاين لا دونسيتي إلفي، هادي يهود لتحت، لحقاش لتحت في لو فون كاين لا دونسيتي إلفي. لا دونسيتي إلفي، لا ار ان ايتون بلو دونس كو لا دي ان. حنا عطاونا معلومه جديده، لا ار ان بلو دونس كو لا دي ان، عنده لا دونسيتي كبيره على لا دي ان. il va se positionner davantage vers le fond du tube que l'ADN. سهله، يعني دركي هادي شد بلاصتو لتحت في لو فون، لحقاش هو اللي عنده لا دونسيتي كبيره. صافي هادشي ما كاين. ها هي هنايا عندنا تيوب خاوي، فاش درنا فيه لا دي ان ولا ار ان، لا ار ان هو تحت في بي اش تساوي 7، وفي بي اش تساوي 3 هو حتى مابقاش يبان. صافي هذا هو التمرين الاول. نمشيو للتمرين الزاوج في الساعه. في هذا السؤال الاول قال لك نوتيليزيو لا كور باش نلقاو تي ام ديال لا دي ان اللي فيه 20% تاع لادينين. 20% ما غاديش نقدو نخدمو ديريكت بلا كور، لحقاش لا كور فيه لو تونور ريلاتيف اون جي بلس تي جي بلس سي. خصنا نحسبو القيمه ديال سي بلس جي باش نقدو نخدمو به. عطاونا 20% ديال لادينين ياك، يعني غادي تكون تي كتساوي ا، يعني حتى هي غادي تكون عندها 20%. تي بلس ا كتساوي 40%، وتبقى لنا سي بلس جي تبقى لهم 60%، تعطينا 100%. 60%. دونك نقدو درك نحسبو تي ام بلا ما نديرو ديك القاعده، لحقاش قال لك يوتيليزي لا كورب. تي ام قال لك حنا لقينا جي بلس سي 60%. 60% ها هي 60%، ها هي فوتو عطاتنا 95. تي ام كتساوي 95 دوغري سلسيوس. هذه هي السؤال ا. بي كالكولي سيت تي ام ا بارتير دو لا ريلاسيون. اوكي قال لك نحسبوها ا بارتير دو لا ريلاسيون. تي ام كتساوي 96. هاد لا ريلاسيون اغلبيه كيعطيوها نورمالمون كيعطيوها فوا لو بورسونتاج ديال جي بلس سي. هنايا قلنا نكتبوا ديك لو بورسونتاج كيما عندنا، ما نحولوهاش في لا دونسيتي اللي كنحولوها. المهم تي ام كتساوي 96.3 زائد 0.41 فوا 60%. عطينا لقينا 60%. دونك تي ام شحال خرجت؟ بي كتساوي تي ام 93.9 دوغري سلسيوس، اللي هي تقريبا 94. هاد تقريبا واخا هنا خرجت 95 وهنا خرجت 94، راه تقريبا كيف هنايا كتكون مضبوطه في ملي كنحسبوها بهذا بالقاعده كتكون مضبوطه اكثر. السؤال زوج قال لك دركي خصنا قبيلات كنا نشوفوا من هنايا ونحسبوا تي ام، دركي لا عطينا تي ام وخصنا نلقاو هادي. قال لك كاين لو بورسونتاج اون تيمين عندنا دي ان ايون اون تي ام كتساوي 87.5. هنايا غادي تكون 87.5، دونك غادي تعطينا 40%. دونك غادي تعطينا 40% ديال سي بلس جي ياك. دونك نقسموهم عليهم باش دونك غادي تبقى لنا 60% ديال ا بلس تي ياك. دونك من غادي نقسمو عليهم غادي تعطينا 30% ا و 30% تي. دونك لو بورسونتاج دي اونتيمين هو 30%. سؤال 3 قال لك sachant que le poids moléculaire moyen PM ديال هاد لا دي ان كيساوي لو بي ام موين دان نيكليوتيد هو 309، وحنا عندنا لو بوا موليكولير ديال لا دي ان هما عطينا هنا في السؤال اللي قبل، ما عرفت علاش حطوه هنا
بوا موليكولار نتاع لا دي ان هو 4.326. حداو راسكم قد يعطوه لكم في السؤال اللي قبل وانتم ما لاحظتوش وتبقاو حاصلين. ولو بوا موليكولار ديال هنايا نتاع النيوكليوتيد دونك النيوكليوتيد يعني غادي نضربو 309 فوا جوج باش نلقاو لو نومبر دو بير دو باز اللي كتساوي 608. دونك لا تاي دو لا دي ان ديال لا دي ان اون بير دو باز هي هادي نقسموها على هادي، نقسم على 608. في الاول عطاونا لو بوا موليكولار نتاع واحد النيوكليوتيد واحد، يعني خصنا نلقاو لو بوا موليكولار نتاع بير دو باز، ضربناه في زوج باش لقينا 608. هذه ديجا عطيناها لنا لو بوا موليكولار نتاع لا دي ان اللي هو 4.326 في 10 أس 6. دونك نتاع لا دي ان باش هذه نلقاو باش نلقاو لا طاي غادي نقسموه نتاع لا دي ان كامل ونقسموه على لا طاي نقسموه على نتاع لو بير دو باز باش نلقاو في التالي شحال نلقاو 7.10 أس 3 بير دو باز. هذا هو الجواب تاع هذا السؤال. السؤال 4 le pourcentage molaire de la somme guanine plus cytosine molaire guanine plus cytosine de l'ADN double brun purifié de la bactérie مهم C plus G كتساوي 67%. قالك quel est le rapport base purique base pyrimédique, quel est le rapport base C plus G c'est 67% pourcentage. قالك quel est le rapport base purique à la base pyrimédique base quel est le rapport de base purique على هذا هو لو رابور يعني القسمة باز بيريميديك les bases puriques هما A plus G و les bases pyrimidiques A plus C donc كتساوي A plus G على A plus على T plus C. donc خصنا نحسبو هادو ونحسبو هادو. حنا عندنا C plus G كتساوي 67%. دونك هذا سي كتساوي 67 مقسومة على جوج هي 33.5% و جي كتساوي 33.5% حتى هي. هنا عطينا سي بلس جي 67%. دونك ا بلس تي غادي يبقى لها 23%. 33% غادي يبقى لها. دونك ا كتساوي 16.5% و تي كتساوي 16.5% حتى هي. دونك نطبقوا القاعده. دونك ا بلس جي على تي بلس سي كتساوي ا 16.5 بلس 33.5 على 16.5 بلس 33.5 شحال كتساوي 1. حسبنا. قال quelle indication dans ce rapport sur la structure de l'acide nucléique. فاش كنلقاو واحد نقولوا donc l'ADN est à double brin. فاش نلقاو هاد لو رابور كيساوي 1. هنا يكمل الفيديو ديالنا. بسلامه ان شاء الله الفيديو الجاي.